FM، الكلمة ليك. وقيت بوقا، عدلوا وقتكم كل يوم الوقيت هذا، كل يوم بوقا تهدي لكم 200 دينار في وقيت بوقا. الطريقة سهلة برشا، كلموا واطلبوا على 25 25 65 09 وخليوا وقيت بوقا بتاعكم وتربحوا 200 دينار. bien sûr بحذا الاستاذة حنان بالعيد العدل المنفذ، مرحبا. وبيك يعيشك. نقولوا لوسي، اما كلمة لوسي ترجع عدل المنفذ محلاها، تحس هكا فيها اناقة. مرحبا بك مدام، وانت انيقه تبارك الله. يعيشك ربي. يحييك. مرحبا في وقيت بوقا. خمسة نوامر، خمسة جوابات موجوده، وانت اليد البريئة اليوم. لا لا، الاكثرية بريئة مدام. باش تختار شكون اللي باش يربح اليوم في وقيت بوغا ونتصلوا به في المباشر. alors اللي كلمونا على 25 25 65 09 يسمعونا مليح، خاطر باش نكلموهم شكون سعيد الحظ اللي باش يربح في وقيت بوغا. وكل يوم مدام، كل يوم 200 دينار. كيفاش تتم هي العملية؟ انتم يتم اختيار خمسة messages هكا ولا مسجله على ال répondeur. وبعديك احنا في الوقت هذا نعملوا الاختيار نتاع جواب. voilà، خمسة نوامر تختار لهم بوغا في وقيت بوغا، ونختاروا سعيد الحظ اللي باش يكون رابح. شكون اللي باش يربح اليوم في وقيت بوغا؟ به، الجواب خرج. بالطبيعة مش مسمي ال numéro الكل، نسميه juste من الاول باش من الاخر plutôt. voilà، من الاخر، من الاخر، من الاخر. voilà، ال numéro قاعد يتقيد. شكون اللي ربح في وقيت بوغا؟ ايمن بوندي تزركي. ايمن بوندي. باوندي. باوندي من تزرك. تزرك المناظرة. مرحبا بك، مرحبا بك ايمن. ذكرني شنو هي وقيت بوغا بتاعك، وتزيد تنقصنا في الراديو تعمل زي خاطر سكروا سكروا. ولا سكروا. الراديو اما juste في l'autoroute انا. باهي، ما تسوقش، اقف، ما تسوقش وانت تتكلم. باهي، شنو هي وقيت؟ très bien خويا، معلم ايمن، يسوقوا بيك و200 دينار في وقيت بوغا، حاجة تفرح برشا. الف مبروك، 200 دينار في وقيت بوغا. انتم زاد كيما ايمن تنجم تربحوا كل يوم 200 دينار، juste تكلمونا على 25 25 65 09، قيدوا قيد بوغا بتاعكم وتكونوا ان شاء الله من الرابحين. Cap FM، الكلمة ليك.